عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقه. كما وعدناكم اثاث ثقة toujours كاين جديد. خوتنا مرحبا بكم، اليوم جبناكم la chambre hêtre 3D. 3D هذه خوتنا بزاف شابه، يعني كيما يقول لك finition تاعها ما شاء الله. نقعدوا مع الارمور خوتنا اللي فيها 3 portes coulissantes كيما راكم تشوفوا فيه. الباب الوسطاني خوتنا فيه fumé، يعني كيما نقولوا كاين بزاف les commentaires اللي يحوسوا على زجاج noir. خوتنا رانا وفرنا لكم، اثاث ثقة toujours معكم، وكيما يقول لك نتوما ثاني قعدوا معنا خوتنا. finition تاعها يعني ما نحكيلكش parce que راك تشري في ال hêtre، يعني c'est du hêtre كيما نقولوا حنايا. خوتنا الداخل كش دايرة، يعني finition تاعها ما شاء الله. نقعدوا toujours مع لاموار خوتنا اللي فيها 2 مترات و50 كيما راكم تشوفوا فيها خوتي، simple et beau، شابه بزاف بزاف. وتفضلوا معنا proposer لكم من داخل. على اليمين فيها quatre étagères، حب يقول خمسة دفات، يعني حاجة شابه ما شاء الله. خوتنا كيما وعدناكم خوتنا اثاث ثقة تلقى la finition والصحة خوتي. ال milieu تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، عندك فيه طاجيره la tringle plus tiroir، يعني ب les clés بالمفاتح تاوعو، خاطر كاين بزاف اللي يحب tiroir بالمفاتح. خوتنا هاوليك، يعني كيما وعدناكم اثاث ثقة toujours عندكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. والباب على اليسار خوتنا اللي فيه واش كاين منا؟ كاين من هيه quatre étagères وخمسة دفات. البالو تاعها باب ال 12 خوتنا، finition تاعها ما شاء الله. كيما وعدناكم هنا الفوق مخدومة 45 بال 45 خوتنا، ال bas يتلاقى مع côté تاعها، يعني bien fini، finition تاعها ما شاء الله خوتنا. واللي كانوا يقولوا لنا رانا حابين يعني banc بلا capitonnage، رانا جبنا لكم خوتنا لي بلا capitonnage. كيما راكم خوتنا اثاث ثقة toujours في خدمتكم، يعني proposer كم les lits تاعها خوتنا اللي ما فيهش capitonnage، يعني c'est du hêtre، يعني bien fini، finition تاعو ما شاء الله خوتنا. مخدوم نقعدو toujours مع 45. ال 45 هذيك خوتنا يعني حاجة شابه ما شاء الله، bien fini. كيما وعدناكم اثاث ثقة toujours كاين الصحة وكاين finition خوتنا. اللي فيه متر و60 وعلى متر و90 خوتنا. نزيد ن proposer لكم جاي قلبي، يعني bien fini، petit dossier تاعها محطوط في القاعة خوتنا. les bandes تاعها امليك خوتي، bien fini، finition يعني ما تحكيش، عاملي كيما راكم تشوفوا فيه، يعني bien fini ما شاء الله. زيد ن proposer خاوتي table de nuit تاعها، table de nuit تاعها اللي فيها deux tiroirs. تفضلوا معايا خاوتي الداخل، finition في ال blanc، يعني بيض ما شاء الله غامق الداخل كيما وعدناكم. deux tiroirs خاوتنا، درنا لها قاعدة في ال hêtre، يعني ما فيهاش زجاج، simple et beau، شابه بزاف خاوتنا. اللي ما فيهاش كيما راكم تشوفوا فيها، لا انا نزيد نوصف لكم واحد النقطة parce que باش ما نطيحوش في غلطات. ما فيهاش les poignées خاوتنا، فيها les poignées تاعها d'origine، امليك les poignées في ال hêtre يعني bois. زيدوا تفضلوا معايا proposer لكم coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها خاوتنا اللي عالية فيها متر، قاعدة تاعها في ال hêtre، الزجاج تاعها يعني بال biseau، حاجة شابه. l'encadrement تاعها كاع مخدوم 45، يعني finition تاعها ما تحكيش. كيما وعدناكم خاوتنا اثاث ثقة toujours صحة و finition. نقعدوا مع coiffeuse اللي فيها 3 tiroirs خاوتنا. toujours نوصيكم les poignées ما فيهاش، فيها les poignées هنا. tiroir تاعها بزاف شباب وغامق، حب يقول تقضي cosmétique complet يجي لداخل. فيها 3 tiroirs خاوتنا، هاي les coulisses importation، وهذا ثالث خاوتنا. كنتو مع la chambre 3D اللي هي في ال hêtre، وكما يقول لك ان شاء الله يعني تكون المكتوب، وكما يقول لك السعر تاعها 21 مليون و800، كمية محدودة toujours. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours في صفحة اثاث ثقه، واتصلوا بينا. وكما يقول لك ال pack هذاكم يعني معروفين به، ال pack اللي فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند ب3 ملايين. خوتنا يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. ما تنساوش les commentaires و les j'aime و les abonnés و partagez au maximum باش اللي ما شافش يشوف معكم. خوتنا السلام عليكم، يعطيكم الصحة.